سلام les biologistes, j'espère que vous allez bien, إن شاء الله تكونوا en bonne santé. Donc, جيت باش نلونسيكم la formation تاع TP histologie. Normalement la plupart كنتو حاضرين في la séance تاع اليوم اللي هضرنا فيها على le module biologie animale en général. اذا ما شفتوهاش روحوا لليوتيوب شوفوا la vidéo هذيك. مرحبا بكم معنا باش ديكوفريو هاد la formation ولا راح نديرو فيها. قلنا بلي la biologie animale تنقسم الى قسمين، ولا هذا ال module ينقسم الى قسمين. القسم الاول هو ال cours، والقسم الثاني هو ال TP. Le cours راح نهضروا فيه على l'embryologie ولا علم الاجنه، و le TP ينقسم الى قسمين. Les 4 premiers TP راح يهضروا على l'histologie ولا علم الانسجه، et les 4 deuxièmes TP راح يهضروا على l'embryologie ولا مراجعه للعفايس اللي كنتو شفتوهم في علم الاجنة في ال cours. Donc هذه en général اللي ما كانوش حاضرين معانا. Donc انا لونسيت la formation tant que les interrogations تاع TP هما اللي يجوا الاولين. Donc انا حبيت نتهناو من l'histologie ولا علم الانسجة اللي راح نقراوه في les TP هادو الاولين، ها TP 1 2 3 4. وقتاش راح نلونسيو هاد la formation؟ نلونسيوها ولا نديروها en live le vendredi 18 فيفري 2022 et le samedi 19 فيفري 2022. تكونوا اصلا كاين la plupart تهناو من ال rattrapage، donc يكونوا à l'aise روبوزاو. نديرو la formation هذه تاع l'histologie. واش راح يكون فيها؟ بالجمعة راح نقراو الصباح من 10 ل 12 والعشيه من 2 ل 4، وبالاخر وبالسبت راح نقراو aussi من 10 ل 12 ومن 2 ل 4. صح، ونكونوا كملنا le cours. صافي، شحال من séance؟ 4 séances. C'est bon، 4 séances du TP. اذا ما كفاناش الوقت وما كملناش نزيد لكم des séances gratuites من عندي. اذا كملنا في 4 séances اللهم بارك كان بها، ما كملناش نديرو des séances gratuites من عندي. واش يبقى نزيدو؟ يبقى نزيدو des séances sujet. Donc اذا كل ما نلم sujet ولا كل ما نلم des questions نقول لكم بلي voilà ارواحوا نديرو الوسمو، ارواحوا نديرو les sujets تاع TP الفلاني ولا تاع TP الفلاني ولا. Donc تقدروا تقولوا بالك نلحقوا حتى ل 8 ولا 9 les séances في هاد la formation. خلاص، c'est bon، معناتها 8 ولا 9 حصص. وشنو هو le programme؟ Le programme هو كالتالي، parce que كاين هنا راح نتبعوا ال programme تاع l'USTHB، وكاين عباد من بليده، بومرداس، Alger يحبوا بالك ياسيستيو معانا. نقول لكم باللي هاو le programme تاعنا اللي راح نتبعوه. شوفوا les profs تاعكم، الا لقيتوهم باللي راهم ماشيين على le même programme تقدروا تاسيستيو معنا، مرحبا بكم. الا ما لقيتوهمش ماشيين مع le même programme خلاص ما تاسيستيوش، normal، الخيار يعود لكم. Donc قلنا le TP 1 نديرو على نهضروا على le tissu épithélial و le tissu glandulaire, pardon. Le deuxième, c'est le tissu conjonctif. راح نهضروا على le tissu conjonctif. La troisième séance راح نهضروا على le tissu cartilagineux ou le tissu osseux، النسيج الغضروفي والنسيج العظمي. وفي la quatrième séance راح نهضروا على le tissu musculaire. Donc هاد les séances كيف وين راح يكونوا؟ راح يكونوا en ligne sur Zoom. كاين اللي دومونداو le présentiel. Le présentiel, tant que الوضع الوبائي مازال ما راهوش مستقر ما نقدرش نريسكي بيكم. Donc نتوما في la fac وراكم تقراو en ligne وراكم ديروا présentiel خفيف. Donc اذا استقر الوضع نقدروا نعاودوها la formation présentielle، ما كاش مشكل. اذا لم يستقر الوضع خلاص راهي la séance enregistrée à vie في Drive، راح تكون enregistrée à vie. Donc le fait اللي تدخل تخلص هاد la somme اللي راهي هنا راح تولي لك la formation هذه تديها à vie. Donc enregistrée sur Drive. راح نزيد في هذاك le Drive نعطيكم les PPT اللي نخدموا بهم durant la formation، plus نزيد لكم un résumé écrit تاعي وتاعكم باش نتوما تحفظوا العفايس اللي تحفظوهم، plus des vidéos et des schémas نحطوهم لكم في le Drive ونوريهم لكم durant les séances باش نفهموا وشنو هي l'histologie هذه ولا نفهموا هاد les cours. Le prix راح يكون 100,000 برك. Donc راني نقصت لكم فيها le maximum واش نقدر parce que c'est une formation. Le paiement راح يكون par CCP. كاين اللي مازال ما على بالهمش كيفاش يخلصوا ال CCP، c'est simple، تروحوا للبوسطه يعطيو لكم mandat كيما اللي خلصتوها في début d'année. هذيك ال mandat واش فيها؟ Les informations تاعي، تعمروها ب les informations تاعي وتاعكم. نعطي لكم le numéro de compte CCP، نخليه لكم après هاد la vidéo. ولا اللي ما عندوش يقدر يكونتاكتيني في الانستغرام، يكتب خنيش سيهام في الانستغرام برك، نعطيه له. هذا ما كان يعمر les informations تاعي وتاعو، يمدها، يخلص هذا ال 100 000 و c'est bon. هذا ما كان يمدوا له un talon، هذاك le talon ما يرميهش. واش فيه؟ فيه اسمي واسمو. يجي يعطي، يرجعه لي، يصوره لي في الانستغرام، ندخلو automatiquement في la liste وفي le groupe تيليجرام spécial لهاد la formation. Donc ما تنساوش le 18 و les 19. كاين اللي مثلا ما حبوش يحضروها en ligne ولا يقول لك وقتاش عندي le délai باش نخلص، عندكم le délai من اليوم حتى le 18 باش تحضروا la formation live. C'est bon، باش تحضروا la formation live. اذا par exemple فاتكم ال live وكنتوا تشوفوا هاد la vidéo après le 18 ولا le 19، نقول لكم ما تقلقوش، normal. اذا مازالكم intéressés بهاد la formation تقدروا facilement تكونتاكتيوني وتخلصوا كلش، mais بصح تحضروها enregistrée sur le drive. ما تقدروش برك تبوزيو des questions، les questions اللي يكونوا عندكم تبوزيوهم لي sur انستغرام. هذا هو la différence. Donc عندكم منا le 18 اللي يحبوا يحضروها live، اللي فاتهم le 18 و les 19 تقدروا تخلصوها normal، تشوفوها enregistrée، ولا كانتو عندكم des questions بوزيوهم لي، ما كان حتى مشكل، avec plaisir. Donc voilà، c'est la fin de هاد la vidéo. ان شاء الله la formation تكون عجبتكم وان شاء الله تكون جاوبت على كامل التساؤلات تاعكم. يبقى تساؤل اخير، انه العباد اللي par exemple ما راهمش intéressés بهاد la formation ولا ما راهمش يراجعوا، راهم حابين يخليو دقيقة الاخرى، ولا راح نديروا des révisions كيما درناهم الدقيقة الاخرى المرة اللي فاتت في ال cytologie، mais حتى يحددوا لكم la date تاع l'interrogation. وكي يحددوا لكم la date تما نديروا par exemple ال week-end الاخرى نديروا une révision هكا grosso modo des sujets ولا نحطوها في يوتيوب. هادو pour les عباد اللي ما راهمش intéressés ويحبوا يخليو حتى الدقيقة الاخرى. Donc voilà، merci infiniment، ان شاء الله تعجبكم et bon courage.